رسالة بس لينا وليكو. مش عارف ليه دايما البنات بتبقى ايه، اللي هي بتخش اي محل او حاجة، مش عارف تلاقيها بتتكلم هندي او بتتكلم، بقول لك ايه، لو سمحت عايز توم نجيب معاهم. انت مش فاهم هي بتقول ايه، يعني انت اصلا مش فاهم هي بتقول ايه. هي تخش تقول له بعد مش فاهم، هي قصدها تمن بسطرمه او تمن جبنه. بجد والله انا بحس ان هي ده، يعني لو انا مش عارفها بحس ان هي داخله تشحت. اللي هو البياع بيبقى واقف مستنيه يعني اجين تاني. وانت بقى البياع لو قال ايه كذا مره تحسبك انك بتعاكس. تلاقي بقى عندهم حركه كده معينه بيعملوها لما بيكلموا برضك البياع او بيكلموا مثلا حد عموما، تلاقيهم عملوا كده. لو سمحت معلش. البت بقى بتبين لك اللي هي فراشه، يعني هي اصلا داخله المحل بتبين لك اللي هي فراشه باللغه بتاعتها ديت، واصلا تلاقيها قاتله اخوها قبل ما تنزل، بس تخرب صوتك.